هذه نعاود نقولها لك، نعاود نرجع يعني للبعض المسؤولين تاع الاندية اللي ربما بسكري ولا ما يقنعهمش. هذه يعني انا نتقبلها، ولهذا يعني البسكري شنو هو؟ بسكري ما ضيعش وقته لما يعني ما خدعش ولا راح كمل الدراسة ديالو، راح اليوم وجبنا الحمد لله اكبر كما يقول لك شهادة في يعني التعليم العالي، والحمد لله. يعني اليوم بسكري راه ينشط، ماهوش قاعد، راهو à la page في tout ce qui concerne le football de haut niveau، ماشي le football تاع n'importe quel football. حنايا كما يقول لك رانا دائما في الخدمة، و je suis pas demandeur d'emploi، au contraire، يعني كما يقول لك راني هنايا. mais راه قلتها، يعني التجربة اللي كاينه ماهيش الا بسكري برك، يعني لما تشوف عده مدربين واحد اخرين اللي يعني ولا ما يبانوش في الساحة، هذا الشيء اللي راه نقولوا باللي ربما غريب، وربما الجمعية تاع المدربين هذه راح تسمح لبعض المدربين يعاودوا يعني يتالقوا ويرجعوا للساحه باش يخدموا.